السلام عليكم ومرحبا بكم في وصفه جديده من وصفات كوزين ماما حنان. اليوم نقترح عليكم الكنافه على شكل عشيشات وبالفواكه الجافه. اذا نبداو على بركه الله. المقادير عندي بطبيعه الحال الكنافه اللي غنحتاج تقريبا واحد 200 غرام حتى 250 غرام. النوع اللي كنستعمل هو هذا، لان بزاف السيدات طلبوا مني انني نبين الصوره نتاع النوع اللي كنستعمل. هو هذا الحجم ديالو 500 غرام، ولكن ما غنحتاجوش كله، تقريبا واحد 200 حتى 250 غرام. عندي هنايا 80 غرام ديال الزبده اللي غادي ندوبها ونزيد عليها الزيت، بمعنى في المجموع ديالهم خص يكون 125 مليلتر. 80 غرام ديال الزبده والباقي غادي نكملو بالزيت ويكون مجموع 125 مليلتر. غنحتاج لهاد الكنافه فواكه جافه. عندي هنايا البيستاش، الكاجو واللوز. لهاد الكنافه بطبيعه الحال غنحتاجو واحد السيرو مكون من كاس عامر ديال الماء على هذا الشكل، وبنفس الكاس عبرت كاس ونص ديال السكر سنيده، وغنحتاج قطرات ديال الحامض. كناخذوا الكنافه كنحطوها على هذا الشكل بالطول وكنحاولوا نطلقوها. انا ما خليت، لان الكنافه كتكون طويله بزاف وكتكون مطويه على جوج. انا قسمتها بالمقص باش يسهل عليا الخدمه ديالها، ولكن ضروري ما نحلوا هاد الخيوط ديال الكنافه هكا، نحلوهم مزيان عاد نولي نردهم عاوتاني لبلاصتهم. نفرق لان هاد الاعشاش ما بغيتهمش، ما يخصش يكونوا عامرين بزاف بالكنافه. على هاد الشكل كندير الصبع ديالي هكا في الوسط وكنجمع عليه الكنافه بحال هاد الشكل، كندير على شكل عش وصافي. على هاد الشكل نحط لكم هنايا. كنحطوا اللاطه، هاد الجهه اللي عندنا فيها السده هي اللي كتكون عاطيه لوجه اللاطه بحال هكا. نحطوها، ما نحطوهاش من هاد الجهه باش ما تحللناش، خصنا نحطوها للظهر ديال اللاطه باش كتبقى شاده لنا راسها. نعاود لكم واحده اخرى. كما قلت لكم كنبقاو نحلوا هاد الخيوط ديال الكنافه لان كيكونوا مجموعين بزاف، نحلوهم عاد نوليو نجمعوهم. كنديروا الصبع ديالنا بحال هكا وكنجمع بحال عشيش هكا، وكنحطوا هذه السده كنحطوها عاطيه هنايا مع اللاطه، لان لا حطيت الوجه ديالها لهذا الشيء كتحلي. هانتوما كيف ما كتشوفوا كنبقى نجبد دوك الخيوط غير بشويه، كنحلهم وعاد نولي نجمعهم. بهذا الشكل وغادي نحطها في اللاطه. كيف ما قلت لكم السده تكون عاطيه للجنب ديال اللاطه. كما كتشوفوا ساليت داك الاعشاش ديال الكنافه. كناخذوا شي حاجه اللي كتكون دائريه على هذا الشكل وكنزيدوا نحلوا داك الفتحات نتاع داك العشيشات الشكل. غير كنزيدوا نكبروا دوك الحفرات الصغيورين هانتوما على هذا الشكل. باش ملي طيب بلاتي ممكن اننا نعمروها بدوك الفواكه الجافه ديالنا. كتولي على هذا الشكل هانتوما كيف ما كتشوفوا. ودابا غادي نرشها مزيان بداك الخليط نتاع الزبده والزيت. وهاد المرحله ضروريه باش تطيب لنا الكنافه وتجينا مقرمشه ولذيذه. للاحسن نتبعوا ناخذ وحده بوحده، كل وحده
نرشوها هكا وحده بوحده حتى نساليو هاد الاعشاش كلهم. الفران سخنتو على 180 درجه، غادي ندخلها حتى تحمر وعاد نخرجها باش نسقيها بالسيرو ديالنا. نتوما كما كتشوفوا تقريبا ديك الزلافه كلها بحال قدتها لنا. ودابا غادي ندخلها للفران. ناخذ واحد الكاسرونه نديرو فيها داك الكاس العامر ديال الماء، ندير فيه قطرات نتاع عصير الحامض، وندير كاس ونص ديال سنيد. غادي نديرهم فوق البوطاطي يبداو يغليو. منين يبداو يغليو نقص لهم البوطا شويه ونخليهم واحد 10 دقائق حتى كنحس بداك السيرو تقال شويه، كنطفي عليه ونخليه باش نسقي به داك اعشاش الكنافه. عشاش الكنافه هما وجدوا. هانتوما كيف ما كتشوفوا تحمرت بزاف. انا نوريكم على هذا الشكل. دابا غندير واحد الطبيسيل هكا ونحاول نزول منها داك الزبده وداك الزيت. كاع ديك الزبده وداك الزيت خصهم يتزالوا ما يبقاوش. هانتوما كيف ما كتشوفوا نستقطرها مزيان. غادي نحاول نستف داك اللوز والبيستاش والكاجو اختياري اللي بغيتيو. وعاد نسقيها بداك القطر. ملي ساليتها دابا كناخذ داك السيرو كندوز عليهم وحده بوحده، كنغطيها بداك السيرو هكا مزيان. الفران مازال شاعل عندي، غادي ندخلها تقريبا واحد 5 دقائق ولا بين 5 حتى 10 ديال الدقائق، غير باش تجي تشرب لي داك السيرو مزيان. نسقيها وحده بوحده. ودابا غنزيد ندخلها واحد 8 ديال الدقائق ولا بين 5 حتى 10 ديال الدقائق للفران حتى تشرب داك السيرو ديالها.
الكنافه ديالنا خليتها 10 ديال الدقائق تقريبا في الفران حتى كتشرب. هي من الاحسن الا دارت بليله قبل وخليتوها بات في داك السيرو ديالها، كتزيد كتعطي عاد كتشرب داك السيرو، كتعطي واحد المذاق لذيذ. دابا غنوريكم الطريقه باش تزولوا دوك العشيشات. كتهزوا غير معلقه وكتبقاو تدوروا عليهم هكا بحال اللي كتقطعوهم غير بديك المعلقه وكتهزوا على هذا الشكل. كتكون ساهله ديك التدويره اللي درنا قبيله وكندفعوها، كتجي كتسهل علينا ديك العمليه نتاع اننا نفرقوهم على بعضياتهم. عشاش الكنافه كان هذا هو الشكل النهائي ديالهم. كيف ما كتشوفوا كان طريقه سهله، وحتى انا فكره ملي كتكون عندنا الكنافه بزاف وما كنعرفوا شنو نديروا بها نقدروا نديروا هذه الطريقه، كتجي سهله ولذيذه بزاف. هانتوما كما كتشوفوا. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون عجبتكم، تقدروا تجربوها في البيوت ديالكم. متنساوش ديروا جيم للفيديو وتنضموا للقناه ديالي باش توصلوا كل ما هو جديد مطبخ ماما حنان. ولو بغيتو مزيد من وصفات المالحين وحلوين زوروا الصفحه ديالي على الفيسبوك كويزين ماما حنان بصحه وراحه.